اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه رمضان هشرح معاكم طريقه عمل فروع للزينه على شكل فانوس سهله وبسيطه وان شاء الله تعجبكم. اول حاجه هعملها مع بعض عقده البدايه، وبعد كده هشتغل 5 سلاسل 1 2 3 4 5. والفانوس بتاعنا احنا لما بنيجي نبدأ نشتغل الفانوس بنبدأ نشتغله بالشكل دوت. بيكون رأس الفانوس بتكون عندي في القاعدة تحت، يعني ببدأ اشتغل من رأس الفانوس. اشتغلت 5 سلاسل، هسيب اول 3 سلاسل انا اشتغلتهم وهشتغل في رقم 4 عمود بلفة، وهعتبر ال3 سلاسل اللي انا سبتهم دول ارتفاع عمود بلفة، وهشتغل كمان رقم 5 كمان عمود بلفة، بحيث ان السطر الاول معايا بالشكل دوت بقى 3 عمود بلفة. هبدأ ارتفع للسطر اللي بعده، اعمل 3 سلاسل 1 2 3، هلف الشغل بتاعي بالشكل ده، وهبدأ اعمل تزايد في السطر دوت علشان خاطر يديني شكل المثلث زي ما احنا شايفين. هشتغل في اول غرزة 3 عمود بلفة، واحنا طلعنا منهم 3 سلاسل، يعني اول عمود بلفة معايا، يعني هشتغل في نفس الغرزة دي كمان 2 عمود بلفة، بحيث ان يكون معايا 3 عمود بلفة في اول غرزة موجودة عندي في السطر. دي تالت غرزة، هشتغل الغرزة اللي بعدها بدون تزايد، واخر غرزة عندي في السطر بردك بشتغل فيها 3 عمود بلفة. يعني الفكرة عشان يديني شكل المثلث بعمل تزايد في اول غرزة في السطر واخر غرزة في السطر، بعمل 3 غرز في اول واحدة و3 غرز في اخر واحدة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بدأ يديني شكل المثلث. هبدأ ارتفع للسطر اللي بعده 3 سلاسل، وزي ما اتفقنا بنعتبرهم معانا ارتفاع عمود بلفة. هلف الشغل بتاعي بالشكل ده، وتاني هعمل تزايد في اول غرزة وفي اخر غرزة في السطر، يعني كمان هشتغل 2 عمود بلفة في نفس الغرزة دي 1 2 بالشكل ده. بقى معايا 3 عمود بلفة في اول غرزة، وبعد كده هشتغل بقية السطر عادي لغاية ما اوصل لاخر غرزة هعمل فيها تزايد. هشتغل كل السطر زي ما احنا شايفين عمود بلفة بدون تزايد لغاية ما وصلت للغرزة الأخيرة هعمل فيها 3 عمود بلفة، يعني بعمل فيها تزايد. ودي فكرتنا في التزايد في الفانوس، ان المثلث بتاعنا بدأ يكبر زي ما احنا شايفين. الفانوس اللي قبل كده اللي عملناه انا كنت اشتغلت 5 اسطر، اول سطر طبعا ما بيكونش فيه تزايد، بيكون فيه 3 عمود بلفة. السطر اللي بعده عملنا تزايد في اول غرزة وفي اخر غرزة، اشتغلنا في كل واحدة فيهم 3 مرات، وفي السطر اللي بعده كمان اشتغلنا تزايد في اول غرزة وفي اخر غرزة، واخر سطر بردك اللي هو الخامس عملت التزايد في اول غرزة كان فيها 3 عمود بلفة، واخر غرزة كان فيها 3 عمود بلفة. وناخد بالنا دايما ما ننساش ان اول 3 سلاسل برتفع فيهم في السطر بعتبرهم معايا عمود بلفة، يعني اول غرزة بشتغل فيها 2 بس بعد ال3 سلاسل دول. ارتفع 3 سلاسل، وزي ما قلنا ده اول عمود بلفة معايا في السطر، كمان اشتغل مرتين عمود بلفة في نفس الغرزة، وبعد كده هشتغل بقية السطر بدون تزايد لغاية ما اوصل لاخر غرزة هي اللي بعمل فيها التزايد، يعني بشتغل كل السطر بدون تزايد ما عدا الاولى والاخيره. اخر واحده اشتغل فيها 3 عمود بلفه 1 2 3 بالشكل ده. فاضل لي سطر تاني، هرتفع 3 سلاسل 1 2 3، وده اول عمود بلفة معايا في السطر. هلف الفانوس بتاعي بالشكل دوت، وهشتغل كمان
في نفس الغرزة 2 عمود بلفة، بحيث يكون المجموع في اول غرزة 3 عمود بلفة معايا زي ما انتم شايفين. 1 2 3. اكمل السطر فوق كل عمود بلفة بعد كده عمود بلفة، بدون تزايد لحد ما اوصل لاخر غرزة هي اللي بعمل فيها التزايد. وزي ما قلت لكم الفكرة بتاعت التزايد في المثلث دوت ان انا بشتغل في اول غرزة وفي اخر غرزة التزايد، بعمل 3 في اول غرزة و3 في اخر غرزة في السطر. وصلنا لاخر غرزة اشتغل فيها 3 مرات. 1 2 3. بالشكل دوت انا كملت ال5 سطور ووصلت لنفس المقاس اللي احنا اشتغلناه في الفانوس اللي قبل كده. عايزة ابدأ اعمل الجزئية اللي في الوسط في الفانوس اللي هي تعتبر بطن الفانوس. هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، همشي بمنزلقة اول غرزة نائمة على اول غرزة بالشكل ده، وتاني غرزة والتالتة والرابعة، وهدخل كمان في خامس غرزة بالشكل دوت لغاية ما وصلت للمكان اللي انا هبدأ منه اعمل الجزء الاوسط في الفانوس. هرتفع 3 سلاسل 1 2 3 وهشتغل بعد كده. لو بعد كده هسيب بردك هشتغل لغاية ما اوصل للمكان اللي انا هكون سبت فيه 5 عمود بلفة في اخر السطر، يعني 1 2 3 4 5. يعني انا هشتغل في الغرزة دي، يعني هشتغل 1 2 3 4 5 6 7 غرز ومعايا واحدة يبقوا 8. 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل دوت. نوازي الشغل بتاعنا يكون الطرف اليمين قد الطرف الشمال بالظبط بالشكل ده، الاتنين متساويين زي ما احنا شايفين. هبدأ ارتفع كمان سطر 1 2 3 ودي اول عمود بلفة معايا في السطر ده. هشتغل تاني فوق كل عمود بلفة بعمود بلفة بدون اي تزايد او تناقص. وناخد بالنا من العدد اللي بدأنا بيه هو يكون نفس العدد اللي ختمنا بيه السطر بتاعنا. نعد الغرز بتاعتنا 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى كده العدد بتاعنا مظبوط. وهرتفع للسطر اللي بعده 1 2 3 وهغير الشغل بتاعي بالشكل ده، وهشتغل تاني في نفس السطر فوق كل عمود بلفة بعمود بلفة زيه بدون اي تزايد او تناقص. وبكده اكون اشتغلت 3 اسطر بدون تناقص. هعد تاني الغرز بتاعتي 1 2 3 4 5 6 7 8 كده مظبوط. هنبدأ في الجزئية اللي جاية من الفانوس زي ما انتم شايفين كده. عايزة اعمل تناقص، هبدأ ارتفع 3 سلاسل 1 2 3. هبدأ اشتغل اول غرزة بدون تناقص 1 وهشتغل رقم 3 و4 هعمل فيهم تناقص، يعني هشتغل نص الغرزة واخلي معايا الحلقة على الابرة، وكمان اللي بعدها هشتغلها
نص الغرزة، بحيث يكون في النهاية معايا 3 حلقات على الإبرة هسحبهم في لفة واحدة. بعد كده اللي بعدها هشتغلها بدون تناقص، والاتنين اللي جايين هشتغل فيهم تناقص، يعني هشتغل نص الغرزة دي واخلي الحلقة معايا على الإبرة، ونص الغرزة اللي بعدها وهخلي الحلقة كمان معايا على الإبرة، وهشدهم في حلقة واحدة. هشتغل اللي بعدها بدون تناقص. بعد كده هرتفع السطر اللي جاي كمان 2 3، هعمل فيه هو كمان تناقص. هشتغل اول واحدة بدون تناقص زي ما عملنا في السطر اللي فات، وبعد كده هشتغل اللي بعدها نصها، وكمان اللي بعدها نصها، يعني هعمل في الاتنين دول تناقص، وهشد ال3 حلقات اللي على الإبرة معايا. بعد كده اللي بعدها بدون تناقص، يعني بشتغل واحدة بدون تناقص وبعمل في 2 تناقص، وبعد كده هشتغل الاتنين دول بالتناقص مع بعض بالشكل ده، وهسحبهم مع بعض. بعد كده عايزة ابدأ اعمل القاعدة بتاعة الفانوس، يعني هبدأ اعمل تزايد تاني زي ما انتم شايفين ان احنا بدأنا الفانوس. نعدله كده عشان اوريكم الفكرة. بدأت الفانوس بجزء صغير، وبعد كده بدأت اعمل تزايد لما وسع معايا المكان وبقى زي المثلث، وبعد كده مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت للغرزة رقم 5. اشتغلت بعد كده الأعمدة اللي موجودة معايا، وسبت كمان 5 غرز في آخر السطر. اشتغلت 3 سطور بدون تزايد أو تناقص، وبعد كده في السطرين اللي هما الرابع والخامس عملت فيهم تناقص. اشتغلت غرزة بدون تناقص، وبعد كده اشتغلت الاتنين اللي بعدها فيهم الاتنين تناقص، يعني اشتغلتهم مع بعض، عملت سطرين فيهم تناقص زي ما انتم شايفين. بعد كده هبدأ أعمل تزايد زي ما عملت بالظبط في بداية الفانوس. علشان اعمل القاعدة هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واتفقنا ان دوت بيكون اول عمود بلفة موجود معايا في السطر. هلف الشغل بتاعي كده، وهشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الغرزة علشان ابدأ التزايد زي ما عملناه في الجزء الاسفل. 2 3، بحيث ان انا اشتغلت كده 3 غرزة عمود بلفة في اول غرزة، وبعد كده هشتغل بقية السطر بشكل طبيعي فوق كل عمود بلفة عمود بلفة زيه، لغاية ما اوصل لاخر غرزة واشتغل فيها 3 عمود بلفة، يعني هعمل فيها تزايد 2 3 عشان تبدأ قاعدة الفانوس تكبر معايا تاني ويديني الاتساع اللي احنا عاوزينه زي ما احنا شايفين كده. تاني هرتفع سطر كمان وهلف الشغل. قاعدة الفانوس انا اشتغلتها 3 سطر بالعمود بلفة بالتزايد. هشتغل كمان 2 عمود بلفة في نفس الغرزة زي ما اتفقنا، دايما اول غرزة بيكون فيها 3 عمود بلفة يعني تزايد، وبعد كده اكمل السطر بشكل طبيعي فوق كل عمود بلفة بعمود بلفة زيه، لحد ما اوصل للغرزة الاخيرة وبشتغل فيها تزايد، يعني هعمل فيها 3 عمود بلفة، 1 2 3. عايزين كمان سطر 1 2 3، وقلنا ده اول عمود بلفة معايا في الغرزة الاولى. هعمل كمان 2 1 2، يبقى المجموع معايا 3 غرزة عمود بلفة في اول غرزة في السطر، وبعد كده بشتغل في كل عمود بلفة عمود بلفة زيه لحد ما اوصل لاخر غرزة هي اللي بيكون فيها معايا تزايد، يعني بشتغل فيها 3 عمود بلفة. واي نوع خيط انتوا حابين تشتغلوا بيه، لو الخيط سميك مش محتاجين نعمل طبقة تانية للفانوس، لكن لو الخيط بيكون طري زي دوت ورفيع ممكن نعمل طبقتين من الفانوس وهنشبكهم مع بعض زي ما هوريكم دلوقتي. دي اخر غرزة 1 2 3 بالشكل ده. عملنا الفانوس بتاعنا زي ما احنا شايفين.
بطريقة بسيطة وسهلة. زي ما قلت لكم، لو انا هشتغل بخيط سميك، يعني انا اشتغلت الفانوس دوت بخيط سميك كان خيط تخين، فبالتالي انا محتاجتش ان انا اعمل له طبقة تانية، لان هو زي ما انتم شايفين هو ثابت لوحده وهيكون شكله حلو على الحيطة ومش هيتحرك معايا كتير. لكن انا لو عملت الفانوس الخفيف دوت ممكن يثبت بس مش هيكون ثابت معايا بشكل كويس، فانا مش عايزاه يكون شكله مش مظبوط، فعملت طبقة تانية من الفانوس زي ما احنا شايفين، وهشبك الاتنين في بعض بغرزة الحشو. انا مش هقص الخيط، هكمل شغلي. هثبت الجزئين على بعض زي ما احنا شايفين، وهرتفع سلسلة واحدة عشان انا هشتغل بغرزة الحشو، وهحط كل غرزة على اختها. بعد كده هدخل في الفانوس دوت وارجع ادخل في الغرزة اللي قدامه من الفانوس التاني بالشكل ده، واشتغل غرزة حشو، وهشتغل كل حروف الفانوسين مع بعض. هاخد كمان معايا الخيوط الزيادة دي وهفضل اشتغل بغرزة الحشو لحد ما اثبت طرفين الفانوس مع بعض. هلف على كل الفانوس بنفس الطريقة دي بغرزة الحشو، هكمل وهرجع له بالشكل ده بعد ما مشيت بغرزة الحشو على كل اطراف الفانوسين او الفانوس اللي احنا عاملينه الطبقتين. هكمل بس اخر اتنين من غرزة الحشو، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها او اول سلسلة ارتفعتها. بعد كده هقص الخيط هسحبه بالشكل ده. بعد كده هداريه ما بين او تحت الغرز، او هدخل واسحبه من قلب الفانوس بالشكل دوت، مش هيبان معايا. بكده اكون دعمت الفانوس بتاعي زي ما انتم شايفين. خلاص هو ولا هيجي كده ولا هيجي كده، وهيفضل ثابت معايا بنفس الشكل دوت وقوي وجميل. بعد كده هبدأ اعمل الجزئية اللي فوق بتاعته اللي هنعلق منها الفانوس. هلف الخيط معايا بالشكل ده حلقة على الهواء. بعد كده هدخل في الغرزة اللي بتكون في النص بالظبط فوق الفانوس، هسحب الحلقة دي وهعمل سلسلة. بعد كده باخد معايا الخيطين مع بعض وابدأ اشتغل مجموعة من السلاسل. اشتغلت طبعا بالفتلتين مع بعض عشان اثبت الخيط معايا. بعد كده يا اما بعمل 10 او 15 سلسلة، يعني انا بعمل فانوس فيه 10 سلاسل وفانوس فيه 15 سلسلة، بحيث ان يكون واحد طالع وواحد نازل بيديني شكل جمالي اكتر. احنا دلوقتي دوت صغير، مفروض ان انا هعمل واحد خلاص كبير، مركبين كبير، يعني انا هركب هنا عايزة 10 سلاسل. عملنا 2 دي 1 2 4 كده 5 6 7 8 9 10. وبعد كده هقص الخيط وهشده بالشكل دوت. هداري طبعا الخيوط، مش عايزة حاجة تبان معايا خالص. بدخل من تحت السلاسل واسحب الخيط الزيادة، وبعد كده بقص لما اتأكد ان هو مش هيفلت مني. وده كمان هبدأ اسحبه من تحت السلاسل، بس اثبته عشان ما يفلتش ويفك مني تاني.
ولما اتأكد ان هو خلاص اتثبت كويس هبدأ اقص الزيادة. وبعد كده هجيب ابرة وخيط. انا لضمت الابرة من نفس الجزئية اللي عملت بيها الشريط اللي هلحم فيه الفانوس، ووصلت كل فانوس بعد 5 غرز، يعني عديت 1 2 3 4 ورقم 5 هي اللي هركب فيها الفانوس بتاعي. بمسك الفانوس بالشكل ده، بدخل في السلاسل وبدخل في الجزء دوت وبخيط، وهوريكم دلوقتي احنا عملنا ازاي الشريط اللي هركب فيه الفوانيس. وببدأ اخيط الفانوس بتاعي بالشكل ده واثبته في الفرع. وطبعا طول الفرع انتوا بتتحكموا فيه زي ما انتوا حابين تعملوه متر مفيش مشكلة، متر ونص او مترين زي ما انتوا حابين. بعد كده بقص الخيط بالشكل دوت، بيكون ده شكل فرع الفوانيس بتاعنا. هنشوف دلوقتي احنا عملنا ازاي الفرع. هبدأ اعمل مجموعة من السلاسل، هنعمل عقدة وهبدأ اعمل مجموعة من السلاسل بطول الفرع اللي انا حباه متر بعمل ارتفاع متر، حباه مترين بعمل ارتفاع مترين، يعني زي ما قلت لكم حسب ما انتوا حابين ارتفاع العرض بتاع او الطول بتاع العمود بتاعكم او عود الزينة. هنعمل السلاسل على قد الارتفاع ده، بس انا دلوقتي هشبه لكم المثل على مثلا 20 غرزة او 20 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. انا كنت عملت الفرع بتاعي دوت متر ونص. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بعد كده بعد ما بعمل الارتفاع اللي انا حباه من طول المتر او طول الفرع اللي احنا هنعمله، هرتفع 3 سلاسل 1 2 3 ودي ارتفاع العمود بلفة. بعد كده هروح اشتغل، هسيب 1 2 وهشتغل في رقم 3 وكمان هشتغل عمود بلفة في رقم 4 بالشكل ده. بعد كده هشتغل سلسلتين 1 2، هفوت اول سلسلة من تحت وتاني سلسلة من تحت وهشتغل في رقم 3 عمود بلفة، وكمان اللي بعدها هشتغل عمود بلفة بالشكل ده. هعمل كمان سلسلتين 1 2، هسيب 1 من تحت 2 من تحت، هشتغل في السلسلة رقم 3 عمود بلفة، وكمان اللي بعدها هشتغل فيها عمود بلفة. تاني سلسلتين، هعد 2 من تحت مش هشتغل فيهم، هشتغل في رقم 3. وعلى فكرة في الفروع دي انا بشتغل ببقايا الخيوط الموجودة عندي، بالعكس بتديني مجموعة من الالوان اكتر من اني انا مثلا اجيب بقرة او شلة او شلتين واعتمد على لونين بس. لا، انا بلم بجمع كل بقايا الخيوط الموجودة عندي من الشغل اللي بعمله، وبعد كده بعمل بيها الفروع زي ما انتم شايفين، بتبقى شكلها جميل ومتشكلة احسن. تاني سلسلتين وبفوت من تحت سلسلتين وبشتغل بعد كده 2 عمود بلفة، دي 1 2، وبيكون ده شكل الفرع زي ما انتم شايفين. الفرع بتاعنا شكله جميل وبسيط وما عملناش فيه اي تعقيدات. وبعد كده زي ما اتفقنا بنعمل الفانوس بتاعنا، وببدأ اعمل السلسلة اللي فوق زي ما عملناها، وبعد كده بخيطه او بشبكه بالابر زي ما انتم حابين، بس الاسهل لينا ان احنا نخيطه بابرة الخياطة. في الفروع انا فوتت 1 2 3 4 وشبكت كل فانوس في رقم 5. دي كانت فكرتنا النهاردة، وكل سنة وانتم طيبين. اتمنى ان هي تكون عجبتكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب،
واستنوني في فيديو جديد من وي.